عليك يا فكري. قصدك ايه؟ انا طول عمري بسمع ان اللي سعيد في اللعب بيبقى تعيس في الحب او العكس، انما انت بسم الله ما شاء الله عليك سعيد في الاثنين، في اللعب حظك بوم وفي الستات بومبين. لما واحدة زي القمر تعيش تحت جلدي في دمي، تشغل بالي ليل ونهار، واجوزها لراجل تاني ارميها في حضنه بايدي، تسمي ده ايه؟ حظ سعيد برضه؟ طبعا حظ سعيد، لانك ما تدبستش واتجوزتها انت. فكري، انت مش شايف ان الحكايه دي طولت زياده عن اللزوم؟ مش بايدي، مش بايدي يا ناهد.